السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم الشاعر أبو رعد الغامدي. كيف حالكم؟ طيبين؟ اليوم جايكم بقصيدة وهديها لكم من عندي، لكم هدية، وأقول فيها: غامد الهيلة سيوف ما لها غماد، تخمد إيران والحوثي روافضها، لا ثارة الحرب نخمدها أخماد، نضرب على الفرس ونصوب قواعدها، فعولنا في الترك من تاريخ الأجداد، عاش سلمان الجزيرة عاش سدها، قاد عاصفة الحزم بعزم، قاد يحارب الحوثي وشلته ويحمي عدنها. يا ملكنا غامد الهيلة لك زناد، شب نار الحرب يا سيدي زدها. نحمد الله الأمن في بلدنا ساد، يوم ولد نايف ولي العهد وسندها، ومحمد بن سلمان لأجل المملكة مجهز العتاد، عتاده ولد سلمان طائرات تزبد زبدها. صغيرنا نذبح من دون الوطن إذا ما فاد، وكبيرنا يقول للمملكة تبشر بسعدها. بشروا بشار يجي له يوم وينصاد وترعد عليه الطائرات والصواريخ برعدها، سوات اللي بغى يصيد وانصاد، ما يدري الخبل طائراتنا كم عددها. وسلامتكم.